الو اخويا، جيت لي ارض ب5000، غالية 5000. كيف 5000؟ هذا غالية غالية. واخويا واش كدير هنا؟ اصبر شوف، كاين واحد مهبوله. مهبولة؟ واش كدير هنا اخويا؟ راني قاعد صاحبي. ما تريحش هنايا، هذه الارض ديالي وما تقعدليش انا هنايا. علاه ما نقعدوش اخويا؟ راني قاعد برك. قلت لك ما تقعدش هنا، دوك نضربك ال réformique 100%. خلاص اصبر اصبر، هذه تاعك كامل؟ هذه الارض complet ديالي، علاه كاش ما تسحق فيها؟ والله يبارك. ارفد حمارك وقلع منا خير من اللي نضربك بها على حاب هاي نشري. هاي. جيت نشريها. حاب تشري منا؟ اه نشريها هذه. اما لا، اذا ولات هكذا نتفاهموا وندير لك سومه شابه. ها؟ وشري عليا. قدها اخويا؟ قدها طالبين فيها؟ هذه طالبين فيها 2500، 500 كبيره. 2500 بزاف اصاحبي، بزاف. لا لا، هذيك هي سومتها. لا لا بزاف 2500 صاحبي. ولا عطيني زوج الف راكات صفوره هذوك صفورة. مخدومين بالذهب يا ما يجيبوا فيها من الذهب لا والو. فيهم مخدومين الذهب. حب مخدومين يشري بالنحاس. يشري، ما حب يشري يقلع منا. نقول لك حاجة مليحة. نديروا شوف. حاجة مليحة هاي. اروح شوف، عندي 2000. إيه. نروح بهم انا وياك نسهروا ولادي وحفادي خليهم يتشنشفوا، ما عندي ما ندير لهم انايا، انا ما يا كيما نشريش. حبيت. انا دراهمي نصرفهم. يا خلاص، انا ترى عندي 3000 هيا. في الجيب. خلينا، الله يسهل اليوم انا.